Hi uncle. لك هلا هلا بكرومي، هلا بصرصور. شلونك؟ هلا بصرصور. هلا وهلا. محل صرصور، شلونك؟ شنو ايش طالع بمبي؟ زين انا شنو ذنبي؟ شنو الورد هذا؟ هاي هديه. الله بلاكست. شلون؟ بلاكست ولاصقه بلاصقين. لا ماما تقول خلي يسقيها لين تموت خطيه. اي ماما. هلا شباب. شو مساعدين الجامعة؟ خو ماكو شيء. هلو. هلو. شلونك عيونك؟ هلو. شلونك زين؟ هلو. ها؟ شلونك عيني؟ انا كلش زين. ابو الالحان. طبعا محلك يخبل. اي مال غنم. اسمع ذول المطربين. اي كانت عندك اغنية كنت تبكي بيها ليش؟ عمو؟ ها؟ اغنية بكيت بيها. احسن من القعدة. حلوة كان. ايه كل ذاك. حلوة عمو. شلونك كرون؟ الله يخليك عمو. بصراحة اني ايه يعني انت ايش رايد لحن؟ انا لا شوف موجود يم الكرون. لا عمو يعني بصراحة انت فهمتني غلط. كيف فهمتك غلط؟ لعد ما جاينا وجاي برد غير تريد لحن؟ عندك على الورد؟ وعندي لحن ابو المنخر الواحد مو ابو المنخرين. عمو لا انا طبعا خنا ولاديه هاي. خنا ولاديه؟ ايه ايه هاي ابو المنخر الواحد. اي لا هاي مو هاي يسموها mono مو ستيريو. لا اريد هيجي ايه قمازيه. جاي بريد. الله اعرفك انت تحب الاغاني التراثية. يا وردي من يشتريك واللي الحبيب يديك، يا وردي فيك الامل فيك يا حلو الغزل، يا وردي يا وردي من يشتريك. هاي كلش حلوة الاغنية. ذكر طلع منك تراب تدري اسود ابيض هاي. ولك شنو تراب؟ هاي مال محمد عبد الوهاب. على عيني وراسي بس انطيني مال محمد عبد الجبار. محمد عبد الجبار؟ اي ذني تجدد. قل لي محمد عبد الجبار شو يصير من محمد عبد الوهاب؟ هو يعني اثنينهم مطربين. اي خوش. شلون عندي اغنية لك هسه جديدة كلها على الورد. على الورد؟ ايوه على الورد. طبعا دائما تفهمني غلط وشنو؟ احكي يلا. يلا. اسمع. اليوم لحنتها. شلون كاتب الكلمات واحد ابو حلويات يسوي لقم. لقم؟ اي لقم. ايه. حلقوم حلقوم حبيب خدوده مو بس وريد. حلقوم؟ اي حلقوم. عاشت ايدك. حلقوم حبيبي خدوده مو بس وريد. حلقوم حلقوم سوي له نص كيلو. ولك قلبي احترق، ولك قلبي احترق على الوجه. حلقوم حلقوم اشق حلقي وحلق جيري وحلق قوم من اشوفك تمشي ويا ابن فوزية. حلو حلو. وردده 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 ها وردده طالعها لحلو وردده طالعها لحلو وردده وعيونه عيونه وردده طالعها لحلو وردده وعيونه عيونه وردده وقليبه قليبه وردده وطوله طوله وردده وعيونه عيونه وردده. حلو حلو. وعيونه عيونه وردده وردده وطوله طوله وردده وعيونه عيونه وردده. عاشت ايدك. شلون لحن حلقومي؟ اقول لك هذا محشى لو يعني ساده؟ لا ابو الفندق. والله يعني شنو هاي الحانك حلقوميه؟ حلقوم خاف تاخرت بعد. يعني اقول لك انت فهمتني غلط. بصراحة ماما تسلم عليك. تقول احنا نشكره لان اخذنا من عندكم مي قبل شوية لان المي مالنا مقطوعة يا ابا. لا يا ابا وين مال اللحن؟ حلقوم دردده وردده. ايش قد بطل؟ خليني احكي وياك. لا مو عندي شغل. لا عندي حكاوي يعني. لا مو انت عندك حلقوم. لا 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 انت يعني ما جاء على اللحن. لا ماما قالت لي المي؟ السطله مال المي. ها السطله مال المي. اي والله. اي انا لابس شوف زوجين مال جبن. شنو يعني؟ لا كل شيء ما اريد انا بس احكي وياك. يا معود مو الحلقومه يا معود وردته.